وينها وينها وينها؟ وينها هي؟ وينها وينها؟ وينها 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 هي؟ وينها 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 هي؟ أنا ما بعرف وين حطيتها، ما بعرف وين حطيتها، أنا ما بعرف وين حطيتها، ما بعرف، ما بعرف وين آخر مرة أنا حطيتها. أنا نسيت وين حطيتها. أوف أوه. لازم لازم اهدى أول شي. okay اتنفس. okay أوف. لازم ندور على الحل. Yes. اوه اخر مرة انا حطيتها بالشنتاي. وين الشنتاي؟ وين الشنتاي؟ وين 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 الشنتاي؟ انا؟ انا مع الشنتاي. اوه wow لقيتها لقيتها. انتو ساعدتوني لحتى الاقي الحل. اوه حل. حل ح ح ح حل. Wow شو هو حرف اليوم؟ حرف الحاء. Wow قولوا معي حاء. برافو حاء. شو هذا الشكل؟ حمار. برافو. وهذا الحرف حاء. Wow اليوم تعلمنا حرف الحاء. حاء حاء حاو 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 حاو. اليوم أنا اليوم رح أعرف الحل لساوي بالوني كتير حلوة. ح ح حل بالوني. بالوني حل. هلأ بدي ساويها الحصان. تعالوا نحاول. اوهو اوهو أوه. كانت طاقت. اوهو انا خفت. انا كنت بدي حاول اصنع بالوني على شكل الحصان. تعرفوا شو شكل الحصان؟ بس هي حصان. اكتبوا لي بالتعليقات اذا بتشبه الحصان ولا لا، حطوا لي ايه او لا. حصان. قبل ما اروح بدي احكي لكم انه في بلد عربي انا كتير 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 بحبه، هو بلد اسمه سلطنة عمان. Wow اوهو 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 سلطنة عمان. Wow كتير حلوة سلطنة عمان كمان، أنا كتير بحب روح عليها. أنا بدي روح عليها هلأ بس ما بعرف كيف. أنا رح أروح وحاول. Bye bye. إيه حطولي حطولي، برافو برافو، حطولي like.